aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors les amis, قبل ما نبدا لا فيديو بغيت نقول لكم بانه على حساب الطلب ديالكم انا وفيت بالوعد ديالي ودرت فيديو اليوم السبت. وبالنسبه للناس اللي ما شافوش اللايف اللي درتو ديك النهار اللي قلتوا لي فيه انكم بغيتوا هذا لو كونتوني اللي غنديرو اليوم، سي كو غنبقى ندير فيديوهات كل سبت شاك سامدي ان شاء الله، ودي لايف سور يوتيوب كل اربعاء، فوالا كل الاربعاء. ولا فيديو اليوم لو كونتوني ديالها كيف ديجا قلت لكم، كنتو نتوما قلتوا لي في لي لايف انا اللي نهضر لكم على لي ماستر اللي باغيين تعرفوا ونهضر لكم فيهم على ليكسبيريونس ديالي. الوغ ليكسبيريونس ديالي غنخليها لفيديو اخر، وغنهضر لكم دابا على لي ماستر كاملين وهذاك الشيء اللي عارفه انا واللي دوزت انا. داكوغ Donc voilà, n'oubliez pas le like, n'oubliez pas de vous abonner si ce n'était pas toujours fait, ou bien sûr partagez la vidéo avec الناس اللي intéressés، الناس اللي عايزين يدخلوا للسبيت ولا اي دومين، الناس اللي محتاجين يعرفوا هذا الشيء واللي عاده ياخذوا الباك. دونك بارطاجيو هادشي معاهم كوم سا لانفورماسيون ديفيوزا. وفوالا هادشي اللي كاين دابا، يلا نبداو. الوغ لي زامي، اول حاجه غنبدا بها اليوم هي لي ماستر اللي عندهم علاقه بلا سونتي، فيو كو اكثر من 50% ديال الناس اللي عندي في لاشين هما من لي سبيت. دوكو غنبدا بلي ماستر اللي عندهم علاقه بصحاب لي سبيت. الوغ و اونتر بارونتيز، لي ماستر ديال صحاب لي سبيت راه ماشي داروا غير لصحاب لي سبيت، حتى هذه خصكم تعرفوها. المهم خليونا نبداو. اول ماستر هو اي 3 اس ديال لي 3 اس اللي فيه سونتي بوبليك، فيه ماستر ديال سونتي اي سبور، فيه واحد الماستر اللي عنده علاقه ب كومون ديراج بلا ميكروبيولوجي اي تو، وفيه واحد اخرين. انا غنقول لكم اللي دوزت انايا واللي كنت انتريسي بهم واللي زوينين بزاف. الوغ لو سي ديال الماستر ديال سونتي اي سبور ولو سي ديال الماستر ديال شي حاجه اللي عندها علاقه بالميكروبيولوجي وداك والفارما اي تو، هما لو سوي ديالهم قل من الماستر ديال سونتي بوبليك. ماستر سونتي بوبليك بحال قلتو هو في البيراميد، هو الاول. علاش؟ باسكو شحال من واحد كيقري لي بروف ديالنا اللي كيقراو في لي سبيت اي تو عندهم ماستر اللي عنده علاقه بلا سونتي بوبليك، هو ما خداوش في لي سبيت. انا غنقول لكم فين خداو، صبروا. المهم كتاخذ لي ديبلوم ديالك كيلكو سوا لا ليسانس ديالك، ولكن دو بريفيرونس تكون عندها علاقه بلا سونتي. كتمشي دوز لحقاش اي 3 اس كيكون عندهم لو سي من 15 للفوق، 15 15 ونص 16 وهي طالعه. لو سي كيتبدل من عام لعام. هادو ديال اي 3 اس. بالنسبه للناس اللي كيسولوني في انستغرام كيقولوا لي بانه الماستر كيدار من مورا 4 سنين، كيفاش هذا الشيء ايتو؟ انا نقول لكم شنو هي الحاله ديال الماستر خصك تكون خدام فيها 4 سنين وعاد ديرو. هو الماستر ديال واحد ليكول دو سونتي اللي في الرباط. هاد ليكول ناسيونال سونتي ولا ايكول سونتي بوبليك او اس بي اللي كاينه في الرباط، هادي كيديروها الناس اللي يخدموا بزاف في الدومين. ماشي ضروري يكون عندهم 4 سنين، كيقدر يكون عندهم الاكسبيريونس ديال 10 سنين ديال 20 عام وهي غاده. دونك هاد الماستر ما كيخرجش كل عام، بيان سور كيخرج مره اللي كيطلب ليكسبيريونس ولا كيف كنقولوا ليكسبيريونس. اللي كيقول ليكسبيريونس كيقول لي بوين، كيكون عندهم جامعين واحد لي بوين، هذوك لي بوين هما اللي كيخليوك دوز داك الماستر. علاه كيقول لك لي ديبيوتون ولا اللي عاد لي لوغياد لي سبيتو اللي عاد خداو الدبلوم ديالهم ما كيصلحش يديروه. دونك هذا الماستر كيكون نيشان غتقرا فيه ونيشان كتخدم في لي سبيت، فهمتي؟ دغيا من هنا كتمشي لهنا، ماشي بحال لي ماستر الاخرين. لي ماستر الاخرين اللي ديال لي 3 اس غنرجعوا ليها، كتاخذ الماستر ديالك تقدر تخدم، ماشي غتشدو غتمشي تخدم في لي سبيت، نو. علاش؟ لحقاش هذاك الماستر كتاخذو وكتسايل لو كونكور، سوا ديال وزاره الصحه سوا ديال اي وزاره تقدر تطلب شي حاجه عندها علاقه بلا سونتي بوبليك ولا شي حاجه، ماشي ضروري وزاره الصحه، ولكن اللي كيطلبوهم بزاف هما وزاره الصحه. سا دون باغ انا كنت دوزت اون فيت ديال سونتي بوبليك، الاخرين اصلا ما دفعت لهم باسكو جيتي با انتريسي، لحقاش البروف ديالي كانت قرات في ايكول سونتي بوبليك اللي في الرباط وعندها ديبلوم سونتي بوبليك، هي انا تحفزت. فوالا غنقول لكم دابا شنو الفكره ديالي على هذاك الماستر. ويت، هذا دون باغ. دوطخ باغ كاينين دي ماستر واحد اخرين في لو ان سي جي، في لافاستي، في لي فاكولتي د المغرب كاملين. ان فيت ماشي د المغرب كاملين، انا غنقول لكم اين هما. باغ اكزومبل اول حاجه غنمشيو لو ان سي جي د المحمديه، فيها ماستر ديال جيستيون ديستابليسمون سانيتير، انا كنت دفعت له زعما. هذا كيطلب في لو سي كيطلب 16 الفوق. فوالا لو سي كيفاش بالنسبه للناس اللي اونتر بارونتيز هادشي بالنسبه للناس اللي يقولوا لي لو سي شنو هو، كتشد لي سيمستر كاملين كتجمعهم كتقسمهم على 6. هذا هو لو سي ديال ليسانس. ان فيت هذه النقطه ديالك كتكون د ليسانس، ولو سي بالنسبه لي زيكول ولي فاكولتي. دونك فوالا ثاني حاجه كاين هذا المحمديه جيستيون ديستابليسمون سانيتير، واللي تقدر تخدم به غير من السميه ديالو في لا سونتي، في لي زوبيتو، في سوا في البوبليك سوا في البريفي.
المهم وهادشي كله على حساب الكونكور يخرج، ماشي كتشدو كتمشي تقول لهم راه عندي ديبلوم نخدم. هذه من ناحيه اخرى عندنا ديال لافاستي. كاين واقيلا ما عارفاش انا افاستي، ولكن واحد لافاستي عندها هي عندها الماستر ديال سونتي سبور. هذا تاني حاجه. ثالث حاجه كاينه فاكولتي قنيطره فين انا كنقرا، فيها ماستر، كاين واحد لو شوا كبير، فيها ماستر د نوتريسيون، ماستر ديال اللي دايره انا ديال لانجينيوري فالوريزاسيون دي ريسورس ناتوريل اي ماناجمنت كاليتي. من سميتها تقولوا ما عندوش علاقه بلا سونتي، ولكن راه نفس لي موديول تقريبا ديال بروميير اني خصنا نكونوا قرينا في لي سبيت ولا قرينا في شي حاجه بيولوجيك باش نعرفوا ليه. اوكي. وسورتو لي تكنيسيان د لابوغاتوار كيكونوا كيميتريزيو في هذا الماستر واحد لو موديول ديال سيونس بيولوجيك باسكو كيكونوا قراوهم، وكنقراو دايوغ حتى لا ميكروبيولوجي. هذا ثاني حاجه. كاين ماستر اخر ديال لا نوروكونيسيون اي سونتي هيومان. هذا الماستر بيغمون سونتي، وكنعرف بزاف صحابي والناس اللي كنعرف دايرينو، حتى هو ماستر زوين. وكاين لا فاك دربات فيها جو كخوا واحد عنده علاقه بلا سونتي. كاينه فاكولتي د ميديسين دغابه عندها واحد عنده علاقه بلا سونتي ديال البيو ميديكال اي تو، واللي عنده علاقه بيغمون كتقرا فيه الفارماكولوجي، موديول كتعمق فيه بزاف هي وداكشي البيولوجي اي تو. المهم وكاين واحد اخر في المحمديه اي جيس في لي فاكولتي. وصافي هادو هما لي فاكولتي اللي كنظن فيهم. والفاكولتي لا صافي ستات فيها غير اي 3 اس. فوالا هادو هما لي ماستر اللي عارفه انا واللي عندهم علاقه بلا سونتي. وفوالا ثاني حاجه غنهضر عليها في هاد لا فيديو هي لي ماستر فين كيخرجوا باش كنعرفوا انه كاين ماستر. سي سامبل، هادشي اللي قلت لكم كتدخلوا لو سيت ديال شاك فاكولتي، ولا كتدخل غير جوجل وكتكتب فيه مثلا فاكولتي قنيطره، فاكولتي غابه، يونيفرسيتي د ميديسين غابه، جو سي با فاكولتي د ميديسين باردون، ولا كتكتب اي حاجه اي 3 اس وفي جوجل كيطلع لك لو سيت ديالهم، وكتقلب في لي زاكطواليتي كيكون قال لك راه خرج هذا الماستر خرج هذا، فهمتوا بحال هكا. دونك فو شيرشي. ولا واحد الحاجه كتدخلوا لي غرو فيسبوك ديال لي ماستر، تما كيلونسيو كاع لي ماستر كيلكو سوا لو دومين، واش عنده علاقه بلا سونتي ولا ما عندوش علاقه بلا سونتي. فوالا ثالث حاجه غنقولها لكم هي قلتوا لي هاد لي ماستر شكون اللي احسن. الوغ نهضر معكم بالصوت ديال ايه اللي كان في عمرها 19 عام اي جيس، وفي 20 كنت عاد خديت لا ليسانس ديالي من لي سبيت، وخصني ندفع الماستر ضروري باسكو انا ما كانش عندي الفكره اني نخدم وباقا ما عنديش. المهم خدموا بعدا نقول لكم واحد الحاجه، خدموا ما حد عندكم لوبورتونيتي ديال الخدمه ووالديكم معكم اي تو. شحال ما خدمتو شحال ما قريتو اون فيت، شحال ما خدمتو على راسكم في كوتي قرايه، شحال ما من بعد غيكونوا عندكم افاق كبيره الحمد لله وغتخدموا احسن وحسن. داكوغ نرجعوا للسوجي ديالنا. قلت لكم نهضر معكم بصوت اله اللي كنت عاد خدات لا ليسانس، كنت باقا صغيره خصني الماستر. كنت ديك الساعه اوبسيست بسونتي بوبليك كنت باغا ودرت عليه بريباراسيون وما خليت ما درت بات ما نجحتش وبقيت كنبكي. هو حنا ما كنعرفوش الخير فين كاين. هو نورمالمون ديال اي 3 اس كيكونوا مؤهلين ليه بزاف صحاب اللي قراو في اي 3 اس، واش فهمتوني؟ ما علينا. مهم بقى فيا الحال وداكشي. من بعد دفعت لي ماستر ديال قنيطره ودربات، ما دفعت ليهمش باسكو لي ماستر اللي كاينين في قنيطره احسن من دربات. ودايوغ واحد الحاجه غنزيدها لكم، ماستر نوروكونيسيون نيتريسيون كاينين حتى في فرنسا، وكيكونوا ديك الساعات بزاف الناس كيمشيو ليهم. ودايوغ كنعرف واحد البنات مشاو لفرنسا كيقراو فيهم هذا الماستر. انا بالنسبه ليا نمشي لفرنسا نقرا فيه ماستر اللي ما كاينش في المغرب، ماشي كاين في المغرب وكاين في قنيطره ونمشي نقراه برا باسكو سي سامبل خساره الفلوس. ما علينا، رجع لكم لو سوجي. كان بقى فيا الحال ايتو. المهم في ديال القنيطره نجحت واختاريت هذا ديال لانجينيوري باسكو عجبني، ودايوغ كيعجبني الماناجمنت كاليتي. وعاد اكتشفت بانه كاينين فيه دي موديل اللي قريناهم في لي سبيت. وتخيلوا اكثر من 60% ديال الناس اللي كيقراو معايا في الماستر كلهم من لي سبيت. نوروكونيسيون اكثر من نص اسبيت، نوتريسيون اكثر من نص اسبيت. هاد لي ماستر عندهم افاق زوينه، ولكن كان باقي عاوتاني بقى فيا الحال على وديت السونتي باسكو كنت باغا شي حاجه عندها علاقه بلا سونتي. ما علينا. في هذا الوقت الحالي انا في عمري 22 عام كنقول بانه وكنصحكم حتى نتوما الا كنتو باغيين ديروا شي ماستر اللي بوليفالون. سي كوا ماستر بوليفالون؟ يعني ماستر متعدد التخصص. تقدر تخدم فيه وزاره الماليه، تخدم فيه وزاره الداخليه، تخدم فيه وزاره الصحه، تخدم فيه في البوبليك، وتخدم فيه في البريفي في لي سوسيتي في اي بلاصه. علاش؟ لحقاش دابا انا كيف كنفكر دابا ماشي كيف كنفكر شحال هادي. انا ننصحكم على نقول لكم علاش وخذوها كنصيحه مني. الا خديت ماستر ديال لا سونتي
ها هو عندي سونتي بوبليك باغ اكزومبل. هاد لو ماستر انا اللي خديته غنسايل الكونكور ديال الدوله، وبالاخص وزاره الصحه اللي غتطلب سوا دي بروفيل سبيد ديال سونتي بوبليك، سوا طلب اي دون نو غتطلب دي سبيسياليست في هادشي ديال سونتي بوبليك. المهم غطلب شي حاجه عندها علاقه بلا سونتي. دونك خصني نسيل الكونكور ديال هادشي ما كيخرجش كل عام، باسكو كيكون كيفاش كنقول لكم الطلب عليهم صغير، باسكو غيحتاجوا واحد جوج ثلاثه خمسه كاع، واش فهمتوني؟ دونك ماشي كل عام خرج، الا كان يخرج كل عام كيطلبوا جوج ثلاثه، واش فهمتوني؟ باغ كونطخ الماستر الاخرين باغ اكزومبل الماستر ديالي تقدر تخدم في البريفي في الدومين اللي بغيتي. دابا انا بحال انا بدلت الدومين، المهم ما علينا، لو سوجي سي با موا. غتخدم نيت في لا سونتي باغ اكزومبل في سي اش او دغابا، في تا واحد محسوب على سونتي سي اش او دغابا كيطلبوا مثلا دي ريسبونسابل د كاليتي، وهذه هي لا كارير ديالي، واش فهمتي؟ ها هي لا سونتي باغ اكزومبل كيطلبوا في سي ان اس اس. سي ان اس اس راه عندها علاقه بلا سونتي وكتطلب باك بلس 5، ما كتحددش لو دومين، كتطلب غير باك بلس 5، يعني يكون عندك ماستر وات ايفر زعما لو دومين اللي انتي فيه ولا شي حاجه، واش فهمتوا؟ و او ميم طون تخدم في سيكتور بريفي سيكتور بوبليك في اي دومين كيلكو سوا زعما ديريكسيون اللي انت اللي باغي تمشي فيها، واش فهمتوني؟ يعني ماشي ضروري يكون عندك تخصص معين باش تخدم فيه. باغ كونطخ الا كان عندك السونتي يعني حاجه سبيسياليزي، يعني خصك تخدم في لا سونتي، يعني غتبقى كاع تسيل الكونكور وما تقدرش تخدم به في شي بلاصه اخرى، باسكو ني با بوليفالون، ما تقدرش تستعملو في اي بلاصه. بون فوالا هذه الفكره ديالي وبارطاجيتها معكم. ما عرفتش واش نفعتكم ولا لا، ولكن نهضر لكم تاع واحد لو كوتي باك بلس 5 بالماستر الا بغيتو تخدموا، باسكو سولتوني تاع لا كوتي فلوس، وانا عاقله البنت اللي سولتني في لو لايف. انا غنجاوبك ايشيل 11. انا كنهضر على الدوله. باك بلس 5 واخا تكون ما عارف فين قرايتي راه غتخدم في الدوله باشيل 11. واخا يكون عندك ماستر في لونيفرسيتي، يكون عندك ماستر في شي ايكول، يكون عندك ماستر من برا، اي بلاصه الا بغيتي تخدم بها بالباك بلس 5 في لو سيكتور بوبليك راه ايشيل 11. واخا تكون من جيتي هذا من جهه اخرى الا بغيتي تخدم في البريفي باك بلس 5 يكون عندهم واحد باك بلس 5 فيها جوج سيكل دانجينيوري ماستر، واش فهمتوا؟ ماستر سوا من برا سوا من عرفت منين، عنده واحد اون فيت ما نقولوش ثمن ولكن ان سالير وسيكل دانجينيوري سالير. فوالا هادشي اللي كاين. نتمنى نكون نفعتكم شويه وبارطاجيت معكم شويه لي ماستر، فاش كنت شحال من واحد سولني و بالنسبه ليكسبيريونس ديالي شويه مضحكه ومبكيه، ما بغيتش نعاودها لكم اليوم باسكو غنطول لا فيديو، بغيت نخليها حتى المره اخرى. بالنسبه لي فيديو ديالي راه قلت لكم غنبقى ندير كل سبت فيديو، والا كنت قاده الا كان عندي الوقت راه غندير نزيد شي نهار في لا سيمين، غيكون سوا الحد سوا الخميس، باسكو الاربعاء غندير دي لايف. فوالا هادشي اللي كاين. نوبليي با دو بارطاجي لا فيديو، نوبليي با دو فوز ابوني سي سنيتي با توجور في لو لايك لي زامي، وبارطاجيو لا فيديو بزاف كوم سا حنايا كوم سا انا نتحمسوني ونتموتيفا نبدا ندير بزاف ديال الفيديو ولاشين ديالنا تكبر. وفوالا الا عندكم شي كونتوني بغيتو تشوفوه عندي ما نيزيتي با زعما ديروه ليا في لي كومونتير تكتبوه ليا. ولو كونت ديالي انستغرام هو هذا، الا عندكم شي حاجه ولا شي اسئله ولا بغيتو نعاونكم في شي حاجه على راس العين افي غران بليزير. وفوالا هادشي اللي كاين. بيزو وصيام مقبول ورمضان مبارك. باي باي.